السلام عليكم. اندلاع حريق هائل بمطاعم وكافيهات، مجموعة كافيهات لاتينو على البحر في جليم في اسكندرية. الحقيقة الحريقة قامت تقريبا بعد الفجر على حسب يعني ما الناس بتتكلم، لسه مفيش حاجة طبعا حقيقية. حريقة هايلة جدا وكانت قوية جدا، وطبعا جت كتير جدا من عربيات المطافي عشان يطفوها. وبعد ما قاموا بالسيطرة على الحريق وطفوه، للأسف بعديها تقريبا اندلع الحريق تاني في الجزء الخلفي للكافيه، لأن ده الجزء ده اللي هو فيه الأجهزة الكهربائية والأوراق تقريبا بقى بتاعة المطعم وكده، فاندلع الحريق فيها من تاني. وبدأت الحماية المدنية إن هي تحاول تطفي الحريق مرة تانية، وسيطروا على الحريق والحمد لله. وهم حاليا يعني يعتبر ما فيش حاجة، وربنا المستعان ويعوض على صاحب مجموعة المطعم أو الكافيه بتاع لاتينو، وربنا المستعان. ولازم الناس تخلي بالها، ونتمنى من الله ان هو يكون محقق شروط الامان عنده في المكان بتاعه، وربنا يحفظ بلدنا ويحفظ اولادنا ويحفظ الجميع يا رب. ما تنسوناش في اللايك والشير والاشتراك في القناة، فعلوا زر الجرس لو حابين نعمل لكم فيديوهات كده. ادعمونا بلايك وشير واشتراك في القناة. بحبكم في الله. مملكة لولا.